السلام عليكم، ايه الاخبار يا جماعه؟ عاملين ايه؟ علشان المشاهد اصبح بيمل بسرعه، احنا كصناع محتوى بنكون مضطرين ان احنا نستخدم بعض المؤثرات الصوتيه في الفيديو، المؤثرات البصريه، نستخدم بعض الفوتج او لقطات الفيديو علشان نكسر حده الملل في الفيديو، وعلشان الفيديو يكون ممتع وجذاب للمشاهد دايما. فالحاجات اللي احنا بنستخدمها دي اسمها ملحقات المونتاج. انت كصانع محتوى لازم تتعرف عليها وتنزلها عندك وتستخدمها وقت الحاجه. انا بشكل شخصي بستخدم الموقع ده اسمه ميكس كيت بشكل مجانا تماما. اول ما بتفتح الموقع بيفتح لك الواجهه دي. اول حاجه اسمها ستوك فيديو. لو تلاحظ انا في اول الفيديو حطيت لك بعض اللقطات او في فيديوهاتي بشكل عام، وبتشوفها كمان في القنوات الكبيره بيستخدموا الفيديوهات دي فري مجانيه تماما، تقدر تستخدمها في صناعه المحتوى بدون مطالبه بحقوق الطبع والنشر والكلام ده. وهنا بقى الجميل ان الموقع مقسمها لك الى كاتيجوري او الى تصنيفات. يعني ده مثلا النيو، الفيديوهات الجديده اللي نزلت على الموقع. شايف كل دي فيديوهات مجانيه بتقدر انت تستخدمها في محتواك. مثلا هنا عايز فيديوهات باك جراوند اهي، حاجات للخلفيه. انت مثلا بتتكلم عن الوقت وعايز فيديو في صورة الساعة او مرور الوقت، فانت بتختار الفيديو ده مثلا وبتضغط على داونلود فري اتش دي ريدي فيديو اهو، تضغط عليها هنا. عايز تعمل فول اتش دي يعني جودة عالية جدا، فبتختار هنا فول اتش دي وبتبدأ تنزل الفيديو. هتلاقي الفيديو نزل معانا هنا في الداونلود. شايف الفيديو جودة عالية جدا اهي، دي بنسميها الفوتج او لقطات الفيديو. طيب دي بقى هنا التصنيفات زي ما احنا قلنا. عايز فيديوهات عن الحيوانات فبتضغط على انيمال، هتلاقي فيديوهات كتيرة جدا عن الحيوانات اهي. طالما كاتب لك داونلود فري فانت كده تقدر تستخدمها بشكل مجانا لحد 4K كمان بيكون فري. طبعا اللي هي ديت عليها الشعار ده او الكلمة دي، فدي كده حاجات مدفوعة، لكن احنا هنخلينا في الفيديوهات المجانية. طبعا دي كل التصنيفات اللي موجودة هتلاقيها موجودة. يعني مثلا الفود او الطعام هتلاقي متصنف تصنيفات، هتلاقي الانيمال متصنفة تصنيفات، الطبيعة متصنفة تصنيفات. يعني عايز حرائق بس اهي فاير، حاجات للحرائق. حاجات عن البيزنس هتلاقي حاجات عن او هتلاقي فيديوهات عن البيزنس. وكل دي زي ما باكد لك ان انت ممكن تنزلها بشكل فري مجانا. تاني حاجة ستوك ميوزك، دي كده الموسيقى المجانية. وهنا كاتب لك اهو ان كل الموسيقى تقدر تستخدمها بشكل مجانا اهو. يعني احنا لو ترجمنا كده الجملة دي، جميع المقاطع الصوتية خالية من حقوق الملكية ويمكن استخدامها دون الحاجة الى الاسناد او التسجيل. اي مقطع موسيقى من ده بتبدأ تشغله، تضغط هنا كده فبيبدأ ينزل معاك. عايز بقى تصنيفات للموسيقى، نفس الفكرة. هنا هتلاقي اهوت المود، موسيقى سعيدة، حزينة، حاجات درامية. يعني بتلاقي بقى ايه كل المودات موجودة، موسيقى جاز، موسيقى كلاسيك، مش اطفال، حاجات زي كده. ولكن للأمانة انا بشكل شخصي مش بفضل استخدام الموسيقى بشكل عام، ولو اضطريت استخدمها بستخدم الموسيقى اللي موجودة في مكتبة اليوتيوب المجانية، بتكون مضمونة اكتر. هنا بقى الساوند افكتس ديت المؤثرات الصوتية. يعني مثلا صوت زي ده، صوت زي ده، تمام. انت طبعا بتسمع المؤثرات ديت دايما في المونتاج. برضو نفس القصة هتلاقيها متصنفة زي ما انت شايف اهو. يعني مثلا عايز حاجات عن الطبيعة فهتبدأ تختار مثلا عايز صوت البحر مثلا اهو سي. طبعا طالما ما لقيتش علامة الداونلود موجودة يبقى دي مدفوعة، الحاجات دي مدفوعة. لكن المجانا كتير جدا، كل ده مجانا اهو اهو. كل دي مؤثرات صوتية مجانية. هنا الجيمز، كل دي حاجات لها علاقة بالجيمز. مؤثرات صوتية بقى عن الحيوانات، عن النقل، هيومن، حاجات بشرية، حد بيسقف، حد بيعيط، حد حزين، حد بيقفز، صوت جامب اهو. فدي كده بالنسبة للمؤثرات الصوتية. في حاجة تانية اسمها فيديو تمبلت. ده بقى لو انت شغال مثلا على برنامج البريمير او الافتر افكتس او فاينل كات او دافينشي ريسولف، فتقدر تستخدم قوالب جاهزة
تاخد القالب وتبدأ تعدل عليه. هنا في حاجة أخيرة اسمها الايكون. احنا مثلا عايزين ايقونة عن الطعام، هنبدأ نعمل سيرش. دي كلها هي ايقونات عن الطعام اهي. بمنتهى البساطة انت بتختار الايكون اهي وبتبدأ تنزلها بصيغة SFG اللي هو بيسموه الفيكتور، اللي هي مهما يعني زودت الصورة او عملت لها زوم فمش بتتأثر، ومهما صغرتها برضو مش بتتأثر. ممكن بقى تحولها لBNG وتبدأ تستخدمها في فيديوهاتك بدون اي مشكلة. من وجهة نظري ان الموقع ممتاز جدا لصناع المحتوى، والجميل فيه ان هو مجانا. لو انت موجود معايا لحد دلوقتي لايك للفيديو، اكتب لنا رأيك في التعليقات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.